زي ما انبهر المتابعين بحفل زفاف الفنانة رنا رئيس اللي كان أسطوري بكل معاني الكلمة من إطلالتها خلال الحفل، وكمان الفنانين اللي احتفلوا بيها هي وعريسها وكانوا فعلا سعداء بيها. رنا وزوجها سافروا عشان يقضوا شهر العسل عشان تفاجئ متابعيها بصور ليها من شهر العسل وهي لابسة دريس أخضر واقفة على المركب. الحقيقة إن رنا ظهرت في الصور وهي في قمة سعادتها، خصوصا وإنها بتقضي أسعد أيام حياتها مع حبيب عمرها، وتفاعل معاها المتابعين منهم اللي قال ربنا يهنيك يا فنانة فرحك كان تحفة. لكن ناس تانية قالوا لها بلاش تنشري حياتك الشخصية على السوشيال ميديا عشان العين، خصوصا انك قلتي قبل كده انك فسختي خطوبتك من يسري بسبب العين. في النهاية قولوا لنا رأيكم ايه في فستان رنا رئيس في شهر العسل؟